أنا مثلا هيجي أول قدامنا تزارب زنبرت بزعبا سوقات قلنا يعني را على نجار كرد أنا زلوا 3 عامات كنقالس كلنا وقحت أبحث سوقات نقري نقرن بهل لنا نحن أبت صورة لتتقري بهل له الشيخ بهلنا مالت هيجي جن حدا نجار كأخرد أنا زلوا إيرترابز وانزي the super power of the horn of Africa نايت خبابينا زحيلة هاجر إيرترا إذا أنا الزرابة دي خنكس ولا تمالي بريزيدنت ترامب نإيرترا زهابو ملأختي إتي إيرترا أب كبابق أيه قرن أفريقيا تقوبرو زلا ناي سلامن من رقاقن ناي معبلنان أبزي حساب الزخاء مس إيرترا سلن نسامع مع بحساب كنسرحين هايلو ملأخت تصحيفو له بريزيدنت ترامب ولاتي مايك روبيو تناي ستيت ديبارتمنت ويكاوز أي منيستر ناي أمريكا نسوها كوما عينت ملأختي يبلو إجنداي إيرترا حيال هاجر أبزخ